السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم احبابي تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اول حاجه مبروك عواشر. تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله وتكونوا في احسن صحه باذن الله، وتكونوا ان شاء الله فرحانين وسعدانين، وتكونوا آه في احسن الاوقات ان شاء الله. يا ربي تكون ايامكم كلها زوينه في ايام العيد وبلا عيد، وهذا يعني تنتمنى لكم الله سبحانه وتعالى الهنا وراحه البال وراحه البال البنات. هنا البنات، يعني يوم جديد، فيديو جديد مع اختكم معالم سميرة للاقتصاد والتدبير. يعني البنات، هذا الفيديو هذا زوين حتى هو. وهذا الفيديو هذا يعني بغيتك تسمعيه بمعنى، يعني تصنتي ليه وتعاودي تصنتي ليه. اي فيديو، يعني اي فيديو كنخدموا عليه خاصكم البنات تصنتوا فيه وترجعوا ليه. علاش؟ حيت هاد المره تسمعي الفيديو كتقدري تركزي على شي وحيده، شي كلمه ولا وينقصوا لك جوج كلمات. فهمتي؟ يعني لا فيديو نتفرج فيه المره الاولى ما فيها باس، نعاودو الثاني واستمع، نتمعن في الكلام ديالو. هاد لا فيديو هذا بغيتك تكوني امراه وقاده، ومراه ولاله ومولاتي، وكتعرفي كيفاش، يعني بغيتك تعرفي راسك اش كديري. كيفاش اختي سميره اش كندير؟ اييه اختي، بغيتك انت شخصك، انت ولا انت، بغيتك تعرفي انت اش كديري في، يعني شنو كديري في هاد الميزانيه ديالك. يعني ميزانيتك واش كتسيريها مزيان ولا ما كتسيريهاش مزيان، ولا يعني كيجي الشهر كيلقاك واحله، تلقاك عليك كريدي، كيلقى عليك بزاف د الحاجات. يعني خاصك تعرفي انتيا شنو، واش كما كنقولوا عادي، واش مزططه راسك ولا كتبقاي واحله. يعني عييتي توفري، عييتي تجمعي، ولكن في الاخر كتلقاي راسك غير غاده في واحد الطريق ما مسلكاكش. يعني اما كتخسريهم في الحاجه التافهه، يا اما مهم كتخسريهم في شي حاجه ما عندكش، ما كاين ليها معنى والو. حنا دابا البنات في هذا الوقت هادي خاصنا لاش دينا الفلوس في يدينا نعرفوها فين غادا. خاصنا نديروا لها اهداف صحيحه. كما كنعرفوا دابا، كاين اللي كدير قرعه بغات تقري وليداتها، كاين اللي كدير قرعه بغات تصيفط ولدها مثلا يقرا برا، ولا تصيفط بنتها تقرا برا. كاين اللي كدير مثلا قرعات، يعني كتبدا القرعه الاولى وتزيد القرعه الثانيه وتزيد القرعه الثالثه وحتى 10. والقرعه اللي شداتها كتاخذ منها واحد 200 درهم وكتديها للبوسطه ولا كتديها هذا. يعني ديك النوع عندهم اهداف، يعني عندهم اهداف، كتكون عندهم اهداف طويله المدى. يعني كتكون عندهم الاهداف طويله المدى. بغات كما قلت لكم اخواتي تقري بنتها، تتزوج بنتها، دير شي مشروع. المهم اعطوا الله الاهداف اللي المراه او الرجل يعني كيخدموا عليها. من هذا المنبر هذا كنقول لك اختي، عرفي اش كديري، عرفي شنو اللي غيخرجك. يعني مثلا كتقتصدي اعوام انت كتوفري وكديري، في الاخر كتلقاي راسك يا اما باقا في ديور الكرا، ويا اما باقي كيدق عليك مول الماء ومول الضو، يعني ريطان. يعني كنقولوا كيتسالك اما كيتسالك الكرا ديال مول الدار. كاين دابا كما كنعرفوا، يعني راه اللي كاين اللي باقي كيتسالها الكرا شهر شهرين حتى 3 شهور، الله يحسن العوان. يعني هنا البنات فاش كينفعنا التوفير. علاش حنا كنوفروا للطوارئ؟ يعني كنوفروا انه نوفروا المواقف هي اللي كتجعلنا نخدموا على التوفير وكذا وكذا وكذا. حيت دابا الوقت شويه مزيره بزاف بزاف بزاف. وهذا الوقت ما كاينش اللي يجي يحك لك حتى مور كفاك ما يحكلكش، كيحكلك غير ضفرك كما كنقولوا. كيحكلك غير الضفر ديالك. وهذا ما كان. يعني باش تكوني امراه وقاده ضروري نستمر، ضروري الاستمرار في اي حاجه. انا فكرت فيها الاستمرار في التفكير على اهدافي، الاستمرار
بالمرافقه الناس اللي كيجروني لطريق الخير، الناس اللي عينيهم تيشوفوا لتحت، يعني ما تنتعاشرش ما نعاشرش الناس اللي كيشوفوا الفوق وفيهم كما كنقولوا الفوحان ويعني وبزاف د الحاجات. راكم نتوما عرفتوني انا يعني كيفاش كنقصد في كلامي. هنا كيبقى القرار ديالك انتي، وانتي اللي كتعزلي الناس اللي مرافقين معاك. يعني الا شفت راسي مع شرا واحد جوج عيالات ولا هذا وغاديين بيا واحد طريقه الهلاك، يعني كل مره غادي نشري وكل مره هذه جلابه هذه قميجه هذه كذا هذه كذا هذه كذا، يعني هادوك ما عندهمش اهداف، ويعني ضاربين الدنيا بالصباط كما كنقولوا، ضاربين الدنيا بالصباط. للاسف، للاسف هذاك النوع اللي كتلقايه يعني انا هذه وجهة نظري، اللي كتلقايه ديما يعني ها هو كل سيمانه ثلاثه البيجامات، ولا الشهر كل شهر جوج جلالب والاكسسوارات وداك الشيء وداك التخربيق ولا هذا. يعني نخليو حتى هذه القضيه هذه ندوزو حتى من ناحيه يعني المصروف وكذا وكذا. يعني باغا توفري باغا توفري انت مقتصده انت مدبره، كتبان عليك حتى في كوزينتك، حتى في الكوزينه ديالك كتخصك تقتصدي. كنقول لك شوفي سمعي خاصك تقتصدي. يعني الاقتصاد كيبان لك من تخرج الكلمه. يعني ماشي انايا كنقول لكم مثلا انا اقتصد وكذا وكذا ونجي ندير نص كيلو ديال اللحم وندير واحد الدجاجه وحنا افراد قلال ونبقى غير التبذير. ولا مثلا نقول لكم اقتصدوا على الزيت ونصور لكم شي فيديو كبان السطر في المقله. يعني هنا راه الاقتصاد باين على مولاه. تنا بغيتو يبان عليك يا مدبره يا مقتصده، يعني بغيتو يبان عليك تانتيا. باش غيبان عليك هذا الاقتصاد؟ غيبان عليك الاقتصاد في النفسيه ديالك. اولا ملي كتكوني مقتصده وكتكوني الحمد لله ممشيه الامور ديالك كما هي، مرتاحه مع الزوج ديالك، مرتاحه مع وليداتك، الله يحفظهم ويحفظ جميع المسلمين يا ربي. هذه هي وتستمر الحياه. يعني انا كنت الحمد لله مرتاحه مع الزوج ديالي ومرتاحه مع وليداتي والامور غدا كما هي وتنطلب الستر عند الله سبحانه وتعالى، هذا الشيء كيساعدك حتى هو على الاقتصاد. يعني ملي كتكون الحياه بخير النفسيه ديالك كتاهلك انك تنوضي تعجني، كتاهلك انك تنوضي طيبي، كتاهلك انك تنوضي تخدمي على كتافك. يعني نوض ندير شحال من حاجه وانا سعيده ونديرها بحب. يعني انا تعلمت ندير الحاجه بحب، اكيد ان شاء الله غادي تنجحي في الحياه ديالك وغنجحوا كلنا ان شاء الله على اهدافنا وعلى اي حاجه بغيناها. يعني دقه بدقه، وحده بوحده ونقطه بنقطه. اكيد الله سبحانه وتعالى في يسخر لنا في الامر. حاجه اخرى حباباتي هو نسيان الماضي. حاولي نساي الماضي. يعني الماضي ما عنده باش يفيدك. الماضي شنو اختي سميره كيفاش عرفتي الماضي ديالي؟ كلنا عندنا ماضي، كنا عندنا ماضي وكنا كتجينا واحد الوقيته كنتفكروه، وانما ديري عليه خاميه بين عينيك صافي انا ما غاديش نتفكر الماضي. درت قرعات ضيعتهم، كانت عندي داري خديتها شريتها بعتها طحنت فلوسها كليتهم، راجلي ضيعني. مهم بزاف الماضي. يعني نساي عليك الماضي وبداي صفحه جديده. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يعني بغاو مثلا يرهنوا او بغاو يشريو، يعني بالنسبه لهاد الجوج عندهم هذا الاهداف طويله المدى. يعني ركزي كتبيها، قولي انا ان شاء الله هذه عامين ولا 3 سنين غادي نجمع باش نرهن، غادي نجمع واحد 4 المليون ولا غادي نجمع 5 المليون. ايه علاش لا؟ نقطه بنقطه كيحمل الوال. يعني السطل الا طلقتيه بشويه كيبدا يعمر، الحمد لله كيعمر وكيفيض. يعني نخدم على الهدف اني بغيت كذا، بغيتي دوزي البيرمي وبغيتي تشري السياره، ايه حتى هي من حقك ندير ليها حتى هي واحد عامين ولا 3 سنين نبقى نوفر ونجمع، ندير قرعات ونجمع. علاش دابا اغلبيه الاخوات كيبداو يجمعوا ويفشلوا؟ ما كديريش الهدف اختي قدامك،
يعني الا درت هدف قدامي راه اكيد غادي ندوز البيرمي، واكيد غادي نشري السياره ديالي. هادشي كيبقى غير على حساب التفكير ديالك وعلى حساب التحكم ديالك في النفسيه. حيت دابا البنات، نتيا راه فرق ما بين اخت واخت، وفرق ما بين اخ واخ. يعني كاين اللي كيتغلب على النفس ديالو، كاين اللي ما كيتغلبش عليها، وكاينه اللي كتغلب وكاينه اللي ما كتغلبش. كاين بعض الاخوات تقدر كاع تخرج معاك وتساري انت وياها، ولا يعني صديقه وكذا ولا هذا، وعادي دون تسوق، يعني وخا يبانوا لها جلالاب. وانا البنات والله العظيم من هذاك النوع، يعني صافي خارجه نقضي شي حاجه اساسيه ما كنفكرش في الكماليه، صافي يعني صافي واحد الحاجه عندي في راسي ما حيداش ليا حتى شي واحد. يعني الا تعلمتي تحكمي في العواطف ديالك، انك تردعي النفس ديالك، اكيد غتنجحي، اكيد غتكوني امراه وقاده، ولا تنسى اختي. حيت شتي شنو، الا ما درتيش هذا الشيء اللي قلت لك دابا انا، يعني راه ما كاين والو. بغيتك تكوني مرا وقاده، وبغيتك تكوني لات العيالات بحسن التدبير ديالك، حسن مرافقه الناس اللي يساعدوك على تسيير الاسره ديالك، تسيير البيت ديالك، ماشي الناس اللي خربوا لك البيت ديالك، ماشي الناس اللي بقاو يشوفوا الفوق. والانسان خاصو بزاف ديال التفكير. حنا ما كنعطيوش اخواتاتي، ما كنعطيوش لراسنا حتى نص ساعه ولا حتى ربع ساعه وتجلسي مع راسك. يعني تجلسي مع راسك مع الدفتر والستيلو وتدوريها في مخك، يعني انا عندي هاد النقطه خصني نصلحها، عندي هاد الهدف خصني نخدم عليه. واكيد الا جلستي وكتبتي اهدافك كلها، كاينه اللي عندها 4 الاهداف، كاين عندها 3، كاين عندها 5، كاين عندها غير واحد. بحال دابا انا كنعرف واحد السيده عندها هدف واحد، هو انها باغا تجمع تشري الدار ديالها، ولو غير شقه، يعني ما تكونش يعني في سكن اقتصادي. قالت لي اختي سميره واخا نشريها غير خربه وتكون ديالي ونقادها شويه بشويه. يعني هاد الهدف بحال هذا خاصو الخدمه. شنو خاصو ردع النفس، ونشوف في وليداتي، ونشوف كما كنقول كنشوف في القبر الحياه ديال وليداتنا. يعني الانسان اعمر بيد الله، الواحد حتى لا توفى كيخلي وليداتو في واحد المكان اللي ما يصدعوا لا مول الكرا لا حتى شي حاجه اللي برزتو. يعني اللي بغات تخدم على الاهداف ديالها توكل على الله، دير الكتاب ديالها كتبي اختي الاهداف، كتبي واحد الهدف مهم بعدا. يعني تكتبي انت الاهداف ديالك 3 ولا كذا ولا كذا، وغتجي للجنب وتكتبي هدف واحد اللي غتخدمي عليه مزيان، وهكاك غنبقاو بسلسله. يعني مثلا انا بغيت نجمع باش نرهن، بغيت نجمع باش نشري الدار، بغيت نجمع باش ندير شي حاجه في داري، او بغيت نزيد نبني او كتبي الهدف ديالك. وانا متاكده ان شاء الله غادي تنجحي في الهدف ديالك، وغادي تعمري يعني قلبك بالله سبحانه وتعالى. وكنأكد ردع النفس راه صافي الحمد لله كلشي باذن الله تعالى غادي نصاوبو. الله يعطينا غير الصحه وسلامه الوقت. وبغيتك يا لاله تنسى تقفزي وتجيني واقفه، وتكوني ديما طوب، تكون عندك الاراده البنات، والخدمه بالحداقه ونوض بكري، وان شاء الله تحققي اهدافك. خواتاتي مبروك عواشركم. ما تنساونيش من اللايك. بالنسبه للاخوات اللي اول مره داخلين القناه، دير اختي الاشتراك باش يبقى يوصلك الجديد، دير اختي اللايك وديري التعليق اللي يحفزني ويزيد خليني نخدم على هذه القناه هذه. شكرا لكم خواتاتي بزاف، واحببتكم في الله ولا اله الا الله، وشكرا لكم والى اللقاء.